دكتور بن عزوز مصطفى، اختصاصي في أمراض الكبد والجهاز الهضمي. أول شيء رمضان مبارك كريم. نعرف أن في رمضان الوقت ديال الماكلة كتبدل، فمن الأحسن الماكلة تبقى دائما ماكلة اللي كتحترم فيها البروتينات وفيها الدهنيات وفيها السكريات. ففي رمضان عادة المغاربة كيكثروا من السكريات بزاف، ما خصهاش تعدى 50 حتى 60%. خصها تبقى دائما كناكلوا بزاف الشباكيه وكناكلوا بزاف الحلوى وكناكلوا بزاف الامور، كنخلطوا الحلاوه بزاف كتولي هي الغلابه. ما خاصش الحلاوه تكون هي الغلابه، خاص تبقى دائما كتمثل 50 حتى 60%، والدهنيات والبروتينات يكونوا حاضرين في الاكل ديالنا. ما خصناش ناكلوا بزاف في نفس الوقت، فخاص الماكله ديالنا نفرقوها على 3 وجبات، واخا هو الوقت قليل فخصنا نفرقوها على 3 وجبات. كيف ذلك؟ نفطروا عند الفطور بشويه التمر، ونشربوا شي عصير الحليب بشي مكون، ولكن ما نشربوش المسائل اللي هي بارده بزاف، سكون ابل لو شوك تيرميك. كاع البارد بزاف والسخون بزاف ما مزيانش. ثاني حاجه خصنا ناخذوا سوب د ليغوم ولا الحريره، ماشي مشكل، عادي ما تكونش هي سخونه بزاف، سا بور ايفيتي سكون ابل حنايا داك لو شوك تيرميك. من بعد ذلك الواحد ياكل تميرات كما قلنا، يشرب الماء. في العشاء يتناول العشاء ساعتين من بعد الفطور، ماشي مباشره من بعد الفطور، ساعتين من بعد الفطور، يخلي واحد ساعتين ما بين الفطور والعشاء. وفي العشاء كذلك ياكل شيء متوازن، يعني ما ينساش لي السلطات، ما نساوش لي السلطات ديالنا. عاده في رمضان ما كنبقاوش ناكلوا الخضر وكناكلوا الشليط، خصنا نبقاو دائما ناكلوا الخضر والشلاضه، ناكلوا الخضر وناخذوا الشلاضه. ناخذوا اللحوم البيضاء، الحوت ولا اللحوم البيضاء، واللي تكون ماشي بالزيت وبالمرقه وداك الشيء، تكون اوفور ولا على فابور كان احسن. وما نساوش ان ناخذوا ان ديسير، فهمتيني، يكون طبيعي. ونشربوا الماء مزيان، وبعد ذلك نجلسوا واحد ساعتين عاد نعسوا. ماشي مزيان الانسان ياكل وينعس، خصو ياكل ويجلس واحد شويه ساعه ساعتين عاد ينعس، وينوض ضروري يتسحر، لان السحور شيء مهم جدا. خاصك تخلي السحور الاخر ديال الليل، يعني ملي قرب الفجر ينوض الانسان ياكل مكونات الحليب، ياكل فهمتيني لي سمول، ياكل السكريات اللي كتكون الامتصاص ديالها بطيء جدا، ويشرب الماء وياخذ ان ديسير او مكون من الحليب. فضروري يتسحر. السحور شيء مهم جدا، لانه هو كيمكنك ما تجيكش ديك ليبوغليسيمي مع ال11 ولا مع ال12. الاكل ديال السحور شيء مهم ومهم جدا. فاذا طبقنا هذه النصائح هكذا بهذه الطريقه هذه، كنظن انه ان شاء الله صومنا سيكون صوم مريح وبدون اتعاب على الجهاز الهضمي ديالنا. وشكرا.